المبتدع وليس كذلك. مرادنا فيما تكلمنا عنه وفيما نقلناه ايضا من كلام الفقهاء فيما تقدم انما هو في هجر صاحب الكبيره الذي لا يزال مصرا عليها، يعني في هجر العاصي. اما ما كان من بدعه ومن غيرها فهذا شأنه اخر، هذا له مقام آخر يختلف ولا شك. لكن القصد من هذا التنبيه هو أن هذا ليس مرادا لنا قطعا، ذلك كما أسلفت آنفا أن بعض الخبراء ربما قال هذا في عموم الهجر، وربما بعض إخواننا فهم أن كلامنا إنما هو مقصود في كل مقال، ليس كذلك. الكلام الذي ذكرناه فيما تقدم وهكذا الخلاف الذي أتينا عليه إنما يدور حول قصة الحديثين اللذين أتينا عليهما، وهما حديث عائشة في الصحيح في قصة هجر ابن الزبير رضي الله عنهما، وحول حديث فاطمة، وأيضا حول حديث عائشة الصحيح أيضا في قصة هجرها لأبي بكر الصديق رضي الله عنهما. فهذا هو الذي تكلمنا عنه ولم نخرج عن هذا. فمن فهم من بعض الفضلاء من إخواننا أن الكلام مطرود إنما هو انقداح في ذهنه، شيء انقدح في ذهنه وليس مرادا لنا، إنما المراد فيما تقدم هو الهجر الذي يكون لصاحب المعصية إذا كان من عموم المسلمين وارتكب كبيرة من كبائر الذنوب وأصر عليها، ورأينا أن في الهجر مصلحة تقتضي مصلحة مثلا شرعية وهي رجوعه عن هذه المعصية، فهذا هو الذي كنا أتينا عليه، كنا بيناه. وما زاد عن هذا القدر إنما الكلام فيه في محله في كتب الفقهاء، وأيضا ما كان في الرواة الذين عندهم شيء من البدع اليسيرة لم تتطرق إليه ولم نعرج عليه أبدا. ايوه ابن عمو اسمه دار، وديته القواري وبعدين حولوها على محمد. اي مشي وبعدين